عزوز سلامتانا تقبلوا نايزا يوتيوب channel تعزبتي كم يتصنحون نزوان زدلنا مزيناتات حيزلكم قريبا لخو نمكتالكم بخبر عدم كبرات تعزبتي بركت زبالو وانا امونات حابريتاتات نابيتو مستصعانو اقدمو ملقتو يدما نوتيفيكيشن خبص حكم نزا يوتيوب channel سبسكرايب بمقبار نايدول ملكت متواقع يترسعوم بريزيدنت أمريكا دونالد جي ترامب اتي نايمو داتا جيزي بطيح كمزلو حبيرو مالوم لومي بقى قطعة ترى ساعة أمريكا كساب مشت ساعة شمونتا إيران ملسنت زيهبا ناب زبن أمني كملسايم أبني مداتا معالتي بطيح اللو خويلو مالوم بموساخ إيران ناب زبن أمني كتملسيا كبلو وانتحاني مالوم ترامب قدم ساعتات زهابو فخرم زتحوسو مغلصي بزرزر اسمعكم كخونيم بتخالي وغن إيران نزتفنوا مفراريحي كم قدما حال ملسي زهابت كوينا ناب زمن امني نحنا تراح زي كنا كنملس ملا ما خلاي مبرق ناب زمن امني كملسيوم او ابناي موداتا غيزينا زلنا كتبل لو ممشت متقعتي كفصم تصبيت كم زلوا بمغلاص بمولا حيلانه متقعت ملاش كمتهب زتحنيت كوينا بعل سلطانات إيران كم زتزاربو دما بريزيدنت ترامب افقع صوم اين بلونينام اتم مخنيات دما كنفصمون ببرقي كنهرمون مسرائي ابتوان افو كعصي كبلو تزاريبو مالوم ازي بزملكت كاب إيران زتسمع مغلصون بزرزر زسمعكم كخونيم بتخالي وغن قدما منستر اسرائيل بنجامين نتانياهو نبريزيدنت أمريكا دونالد جي ترامب مزخاخري هبو مالوم ترامب بزخواني يخون مداي بزكايد زتم مس إيران أبسم معن خيبتحو بعتوبونا تنكيقا مالوم نا بنجامين نتانياهو مغلصي زسمعكم كخونيم بتخالي وغن كبرات سمعتي إيران متصابو هرموز كم زرقت تخلو متصابو باب المندب كابلو ممشتات حزام كتعصو كم تغلو انتحاني لم إذا بزملكات وصانا إيران مغلصون تسمعوا خونيم وانا صحفي ودب حورات منغستات أنتونيو غوتيريز بوغنم بريزيدنت أمريكا دونالد جي ترامب أبلعلي إيران كوستي زبلون دلدل تحت قرصتاتن كعني زبلون فخرم عالم لخاو قبن كيناتي بزبل كونينا موالو ازون تسمعوا حابريتاك خونيم كساب مودات حابيركم نصنحو زرزر حابريتات تادمصو حابيرنا نكتاتل بفلمام بريزيدنت أمريكا دونالد جي ترامب لوم اتناي موداتا غيزي بصيح كبلو تزاريبو مالوم أبلعلي إيران زسمعوا فرخراب بناي ساعات فلالاي نحايل زمص بريزيدنت أمريكا دونالد جي ترامب سولس مشت كورو دايز بلو متقعت بزملكات انتزاربو لوم ناي موداتا معالتيو كم كالوت معالتات لوم معالتي اي كدفن توساخ معالتات ني إيران اي كهبان لوم كاب مشت ساعات شمونتات حزم تحايل متقعتي كمصيو إيران ابزقصلو ساعات ابسم معكتبصح جدن يبلا كبل تسمع مالوم قندما كساب حجي إيرانوان أبسم معي بطحون اتناي موداتا معالت دما لوميو اتاناي موداتا ساعت دما تقربالا نابتاناي موداتا ناي ساعت قدب تتقعنا لنا دحر حجي ساعت من واحد بهال نقر ني إيران زحساب ايكوناني لومالوم إيران متصابو بهرموز زي تخفتون تداخوينا أمريكانا إيران دللاتن نا حيل ممجويتاتن ملو بمعنو ملاءت هاجر أب حاد ليتي كمتتفاء مليسوم أفراري حمالوم نزخ قبر والا كواتا زيد لخو قندما نعننا نركب بزبل بريزيدنت ترامب محبرا مرخبي أمز قالت خوينم ملوم والا كوا علم لخاو حقتات سيبيل تحت قرصتات متقع كم علم لخاو قبن كينات والا كوان تقصروم قن نعايكا عقتا نزخل من كم زلو حجي كرئي كبلو تزاريبو مالوم بموساخ بريزيدنت ترامب 4 ساعات راح يزاخلني زتوها بقدب تحالفو اوجت 4 ساعات إيران بخمينا بزمنة المات كم زملسا كتريخم كبلو تحاني مالوم إيران قدم حجي زهابوا متنققتها بعتب كم زي وسدتو زتقسو بريزيدنت ترامب ابزح لفقنا دردر مقراطو سيعبو اوجت دقائق اوانا ختمه إيران تهران زركب عبي دلدل اعني ارئيومي لومالوم زعقتن نسابيلن بزبل بريزيدنت ترامب زتزاربو خوينم نتمت كعتي ملو مدلوات كيرنا ابناي موداتا غيزي بصحنا لنا يلومالوم بتخالي وغن قدما منستر اسرائيل بنجامين نتانياهو نبريزيدنت أمريكا دونالد جي ترامب مزخاخر مهابهم تسمع لهم بريزيدنت أمريكا دونالد جي ترامب حجب زول خوينات مس إيران أبسم مع تخسي دوم بال نخيبت حب علي بمرخب تحفاشات كم زتنققو نا إسرائيل channel 10 تخطت بلهم قدما منستر إسرائيل بنجامين نتانياهو نبريزيدنت دونالد جي ترامب
تمال مشت بتليفون كم زراربوم channel 12 زتصبصب خوينو اب ايران ناي زطفاناي امريكا F-15 ابراري غداي بسلام مهلاو دحر مزررابهم ترامب مس ايران منم عينت سممع سلام نغيكتمو قدما منستر اسرائيل بنجامين نتانياهو نبريزيدانت دونالد جي ترامب كم زتحاساسبيو تملقيتو زلم ترامب نتانياهو ابزهابو ملسي ايران اي امريكا حتون دليتن انت مالئا سممع كجبر كم زخيل ولا قوات قلتو إيران زقمتتهم يورانيوم بمولو عليفا نختبن دقيما يورانيوم نزي مهبتام أبسممع نختبت صحزحاتتنا أمريكا قد مخونات كم زي تعرفون أرقاقيت أملوم تبايلو لهم بتخالي وغن وانا صحفي ودب حبرات منغستات أنتونيو غوتيريز لوم ليتي بريزيدانت أمريكا دونالد جي ترامب أبناي إيران ناي سبيل تحت قرصتات متقعة مراد زفررح وغداي بهصوص دون قبولون بعالم لخاو حقي كل مخانون أتنقيقوم لهم وهاب قالوانا صحفي ودب حبرات منغستات ستيفن ديجريك لومي أبزابو مغلطي كم دلدلن حيل ممنچو نقطاتاتن زآمسلو ناي سبيل سبات تكالات متقع بعالم لخاو حقي كل مخانو أزخاخير مالهم اتوم وهاب قال بموساخ حدا ناي سبيل تحت قرطي كم وتهدراو علامة كوسد ولا قوات قالم اتمت قعتي اب سلاموان زيغاتات زلعلن زي معرين قدات زورد انتدا خوينو كل يخبلو اتنقيقوم مالهم ازينا ودب حبرات منغستات متنققتا زتسمعم بريزيدانت دونالد جي ترامب إيران متصابو هرموز تزي كافيتاتو لوميناي موداتا جيزي بزبل بمصوع أبزا معالتي إيران آزيو بزفرح خونتات كهار ماي دلدلاتان ناي حيل ممنچويتات نقطاتاتان بمولأم ناب زمن أمني كملسوم يزبل مفرارحي دحر مسموعهم زوتايم إيران كا بريزيدانت أمريكا دونالد جي ترامب نزمت فقران مفرارحن أبزابوتو ملاش بريزيدانت أمريكا كم زخوانا نجزا رسو زغلص ترامب أفكا عصاو أينبلون ات مخنيات لومن نيمو داتا معالت بزبل بجزا رسو متقعتات مفصام مس جمرم أفو نخعصو زغبر متقعت دما نحنا خنا كايدينا كتبل إيران أفليطا تركبالم بوغن إيران زلو بعل سلطاناتن جنرالات سوراويتن نا أمريكا مفرارحي بعب نعقات زنت أقوى خوينهم أبال بارلاما إيران زخونم سعيد جليلي ناي ترامب متقعت بزملكات رئيتهم زابو خوينهم ناي ترامب فنطاطان ديسكورون أفكا عصو زبلقال أخول ملسايكونن نمو داتا معالتي أبزبلا معالتي زفتصمو متقعت تعذيبنا نحنا بنهبو عصفاو قبر ملسي أبغزيو أفو كعصويم إلو مالوم ترامب أبز ترفو ساعاتات بمولأن نخزارب كفك أدولي يقبا أفكا عصو كبهال يبلون ون كبلو وسيخو مالوم أتم مخنياتنا أمريكا حق أنيان تصيفون ملكن كابني ترامب فنجراتاتنا لعلي أقالي عزر من منقر يلن بزبل أب محبراو مرخب قصم أب زهابو ملاش أسفيرو مالوم نا إيران بارلما أفا قبائل لعلواي نايدحن نتا مخارن زخونو مهدي محمد بوغانوم ناي بريزيدانت ترامب فخرا نجزا رأسهم مليسهم تتقيمم والوم بريزيدانت أمريكا دونالد جي ترامب ني إيران إيدو نخهب لوم أبناي موداتا معالتي بتيحو وسون ساعاتات تاريفو والو زبلو خوينوم تزي كوين قنا مشارختو ناب زمن أمني كن ملسانينا بمبال ملا أما خلاي مبرغ حجي كابزلو معبالا ندحريت ناب زمن أمني زملو سلقوان قريبي كبلو قدم حجي كام زبلنايم سربرايز خونا متقعتي كورد كتريخم إلو مالوم اتوم ممخري بموساق نحنا ندحريت ايكن ملسن إيران تعاويتايم كبلو انتزاري بمالوم وهاب قال منيسر قدات وطا إيران اسماعيل باغاري بوغانوم نوكيل زينا إيرنا أبزهاب وقال دمم أمريكاوين منغستهم أب إيران نزور دوزولو ناي متقعت خوينات بحقي تحاتاتي نخقبرو تاوعيتهم بمغرب حزب أمريكا بسمهم نزفت أمزولو قبن منغستهم تحاتات خقبرو يقبا قبلو قليت أمالوم ناي قطر معقن زينا الجزيرة كاب تيران كم زتصبصبو إيرانوين ناي 45 معاتات جيزياو مقراز تخسي ملو بملو كم زنت أقوى بمقلاز ناي إيران دريت نملا زوبا مأخلي مبرق زخون زلقي ناي سلام وطنبر جيزياو مقراز تخسي أيكونن كبل أفليتولم إذا خمزيلون كولو إيران حتو أمريكا جيزياو تخسدو مبال بمنطاق ناي جزا رسها قدم خونت بزرزر أغريبالم بزي مسارت دمام أب ليبانوس قازان حاويسو أب كل جنبارات مع خلايا مبرق تتصابوتات نحوار دو مبالن نزو حسنة مهابن زبل بقدام نزل على تخينم اتخال ايدما كلهم أب وشمت فارس زركبو تهدراوات مدبرات أمريكا كفرسون كاللي علوهم زبل كوين لهم
እተሳልሳይ መጻቡ በሆርሙዝ ኣብ ትሕቲ ቁጽጽር ኢራን ከም ዘሎ ብምግንዛብ ኢራን ክፍሊት መተሓላለፊ ክትእክብ ዝኽእል ሓድሽ ደንቢ መጓዓዝያ ክትግበር ይግባእ ዝብል ኮይኑ እቲ ራብዓይ ድማ ኩሉ ኣብ ልዕሊ ኢራን ዝነበረ ቁጠባዊ ገዳም ክለዓል ዝሓትት እዩ ኢራን በመሰረት ኤምፒትን ቻርተር ሕቡራት ሃገራትን በሰላም መንገዲ ዩራኒየም ናይ ምህብታ መሰላም ኣፍልጦ ክወሃቦ ይግባእ ክትብል እውን ብተወሳኺ ኣልዒላላ ኣብ እዋን ኩናት ዘጋጠማ ቁጠባዊ ዕንወት ካሕሳ ክኽፈል ዝጽውዕ እውን ኣብቲ ቅድሚ ኩነት ሰፊሩ ይርከባሎም እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ ናይ ኢራን መጥቃዕታት ኣብ ልዕሊ እስራኤል ዘስዕቦ ናይ ቁጠባ ክሳራ ጉዳይ ኣዘራራቢ ኮይኑሎም ኣብዚ ሓለፈ ሓደ ወርሒ ጥራሕ ምስ ኢራን ዝተኻየደ ኩናት መንግስቲ እስራኤል 15 ቢልዮን ኣሜሪካን ዶላር ወጻኢታት ከም ዝሓተቶ ዝወጹ ሓበሬታታት ኣመላኺቶም ኣለው ኣብ ዌስት ባንክ ዝርከብ ጋዜጠኛ ከም ዝጸብጸቡ እንተደኣ ኮይኑ ናይ ኢራን መጥቃዕቲ ኣብ ልዕሊ ናይ እስራኤል ቁጠባን ወታደራዊ ትካላትን ከቢድ ጉድኣት ከም ዘውረደ ገሊጹሎም ከም ጸብጻቡ እንተኮይኑ ልዕሊ 26,000 እስራኤላውያን ብዝወረዶም ከቢድ ዕንወት ካሕሳ ንኽወሃቦም ንመንግስቲ ሕቶ ከም ዘቕረቡ ገሊጹሎም በቲ ካሊእ ወገን እቲ ኩናት ኣብ መላእ ማእኸላይ ምብራቕ ብዝለዓለ ኩነታት ሓይሉ ዝቐጸለ ኮይኑ ናይ የመን ዕጡቕ ጉጅለ ሑቲ ምስ ኢራንን ሂዝቦላህን ብምውዳድ ደቡባዊት ከተማ እስራኤል ኤልት ሓያለ መጥቃዕቲ ከም ዘውረዱ መራኸብቲ ሓፋሻት ጸብጺበን ኣለዋ መጥቃዕትታት ከም ዝቕጽሉ ዝተሓበረ ኮይኑ ሓይልታት ኢራን ብምሸት ከም ዘፍለጥዎ እንተደኣ ኮይኑ እቲ መጥቃዕትታት ከም ዘለዎ ዝቕጽል እንተደኣ ኮይኑ ምሸት ዝፍጠር ኢና ሆርሙዝ ከም ዝዓጸናዮም መጻብቦ ኤልመንደቡን ክርግጡ ኢና ክብሉ ኢራናውያን መግለጺ ሂቦም ኣለው እዚ ናይ ኢራን መፈራርሒ ዝወፀ ፕሬዚዳንት ትራምፕ ኢራን ኣሎም ምሸት ከም ዘዕንዋ ድሕሪ ምሕናዩ እምበር ከስ ክቡራት ተዓዘብቲ ነዚ እዋን ዘደልናይ ሓበሬታ ዝመስል ነይሩ ብኻሊእ ዜና እስካዕ ንረኸብ ሰላም